الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا متابعين، عاملين ايه؟ معاكم عبد الرحمن من المطبخ الشعبي. النهارده ان شاء الله حبايبي راجع لكم فيديو جديد. هنغسل مع بعض النهارده ان شاء الله البطانيه في الغساله تورنيدو العربي 15 كيلو. اول مره طبعا ان شاء الله هغسل البطانيه معاكم في الغساله. بسم الله الرحمن الرحيم. البطانيه اهيت، البطانيه ديت اول مره اغسلها فيها. هنشوف بقى غسيلها عامل ازاي، وهنشتغل عليها وهنشوف طريقه الغسيل بتاع البطانيه ازاي. نسمي الله ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولسه داخل جديد على القناه، اشتركوا فيها واضغطوا على الزر الاحمر اللي في اسفل الشاشه واضغطوا على زر الكل عشان يوصلكوا لاشعار جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنحط الاول حاجه حبايبي هنا المسحوق بتاعنا. انا طبعا شغاله دلوقتي بالمسحوق الجل. هاخد كده المكيال بتاعي، هاخد المكيال افتح الدرج بتاعها. بسم الله. انا طبعا يا حبايبي كل ما باجي اعمل اي حاجه في الغساله هنا بصورها لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مسحوق الجل بتاعي بقفل الدرج. طبعا الدرج ده لازم تسمعي التكه بتاعته. هنبتدي هنا بقى نبرمج الغسالة بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي هنا تشغيل بضغط عليه المفاتيح نورت معايا اهي. عندي هنا بقى نظام البطانية، عندي الزرار ده اللي هو بتاع البطانية اهو، ده اللي هو فوق الذاكرة بالظبط بتاع البطانية. تمام. دت معايا هنا 12 وهنا 28. تمام كده. وعندي هنا اللي هي اللي هو درجات اللي درجة الاتساخ هديها الدرجات العالية كلها. هنا طبعا ما بتقبلش. تمام. خلاص كده. طبعا هنا زي ما احنا عرفنا معانا ان درجة مستوى المية انا بحددوش، الغسالة هي اللي بتحدده بعد وزن الغسيل. تمام كده. تمام كده حبايبي. فهنا هي مش هتقبل معايا اي حاجة تانية. زي ما انا ضغطت قدامكم هنا درجة الاتساخ ما ضغطتش معايا، لان خلاص هي واخده النظام البطانيه، هي عارفه نظامها. بعد كده انا اول مره طبعا بغسل بطانيه فيها معاكم، فانا هغسلها ان شاء الله. فهي خلاص خدت الارقام بتاعتها. هنا بقى انا عايزه اغير درجه اللي هو التجفيف والشطف. تمام. التجفيف بتاعها انا هاخده هنا على 3. تمام كده. ودرجه الشطف بتاعتها هاخدها هنا على 3 برضو عشان البطانية تنضف كويس قوي. تمام كده. تمام كده. تمام. وهنا طبعا اللي هو الغسيل بقى. بسم الله. خدها هنا على 18 اعلى حاجة، اللي هو بتاع الغسيل هنا اعلى حاجة 18. لان في سؤال جاني قبل كده بيقول يا ام عبد الرحمن اعلى حاجة فيها اعلى من 18. هي ما بتاخدش اعلى من 18. هي هنا مش عايزه تاخد اعلى من 18. ليه؟ لان ديت البطانيه في الغسيل العادي بتاخد 18، هنا في البطانيه بتاخد 16 بس. زي ما انتوا شفتوا كده ما بتعديش 18. تمام كده. فانا هقفل بقى الغطا بتاعي عشان توزن الغسيل بتاعها. بسم الله. هضغط هنا على الزرار ده اللي هو تشغيل وتوقف مؤقت. بسم الله. هي كده بتاخد وزن الغسيل عشان تعرف الوزن بتاع المية هتاخده قد ايه. هي دلوقتي بتاخد وزن الغسيل، ماشية معاكم واحدة بواحدة اهي.
عشان مفيش اي حاجة تفوت منكم. بتاخد وزن الغسيل اهي. هنا ادتني رقم 19. هبتدي بقى هنا ان انا اشغلها اهي. افتح بقى الباب، بسم الله. لازم اقفل لها الباب عشان الزرار بتاعها ينور اهي. نورت اهي. دلوقتي هي بقى هتبتدي تاخد وزن الغسيل مرة تانية. بعد كده هتبتدي انها تسحب المية بتاعتها. خلاص بتاخد المية، بتسحب المية اهي. شايفه واضحه قدامكم كده ولا لا؟ كده واضحه اهي. شايفين الميه نازله، الشلال بتاعها نازل اهو. انا بحاول بس ان انا اقربها لكم عشان تشوفوا اهي. الميه واضحه قدامكم اهي نازله. فانا هسيبها هنا تغسل الغساله، تغسل البطانيه. ده يا حبايبي درجه غسيل البطانيه، البطاطين اللي هي طبعا اللي هي القطيفه ديت. ما تنسوش في اللايك والاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا لاشعار جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش يا حبايبي الاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس، وشوفوا كمان جميع الفيديوهات اللي انا منزلاها. الغساله تورنيدو العربي 15 كيلو فوق اوتوماتيك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اشوفكم في فيديو جديد.